بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الكلام بالسلام على خير الأنام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ هنعمل مع بعض النهاردة كنتاكي بمعنى كلمة كنتاكي، هو قرنبيط بس مش هتفرقيه عن الكنتاكي، بخلطة سرية أتحداكي لو شفتيها قبل كده، بتوابل وخلطة سرية، بس مش هقولك عليها غير لما تنزلي الأول تعملي لي الاشتراك لو لسه ما اشتركتيش، ولايك حلو كده وكومنت حلو زيك، ويلا بسرعة عشان أقولك اتعمل ازاي. نبدأ بسم الله. أنا جايبة قرنبيطة كده متوسطة، انت طبعا حجم القرنبيطة براحتك وتفصصيها وردات. وأنا بقى الحاجة اللي بعملها وقلت لكم عليها قبل كده إني بقشر الساق بتاعها، ما بحبش القشرة اللي بتبقى على الساق دي طريقة ماما الله يرحمها. الله يرحمك يا ماما، ادعوا لأمواتنا بالرحمة. بقشرها بالطريقة دي، بتبقى بقى الحتة دي بتبقى معاكي ناعمة كده وجميلة وما تحسيش فيها بحاجة متفلة كده، بتبقى بالطريقة دي كده. أنا عملتها معاكم قبل كده بس كنت عاملاها في بانيه القرنبيط، هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف، هيظهر معاكم بحرف الآي فوق. هنا بقى دي مية مغلية، بحط فيها شوية ملح، شوية كمون، شوية شطة، بس مفيش أكتر من كده، مفيش افتكاسة تاني. ملح كمون شطة في المية المغلية، وهسقط فيها القرنبيط بتاعي. القرنبيط خليه دايما الساق بتاعه تحت والوردة بتاعته فوق، دايما كده يعني. بصي حطيه وما تحطيه قلبيه، هيقلب معاكي على طول ان الساق تبقى تحت كده والوردة فوق. بالطريقة دي كده. بصي قلب معاكي بسرعة ازاي. هغطيه لغاية لما يتسلق. انا عايزاه اسلقه كويس بس ما اهريهوش، عايزاه يتسلق بالمعقول، بحيث ان انا بصي امسك الواحدة كده معايا الاقيها تقطم معايا على طول بالطريقة دي كده. هطلعه بقى كده هون على مصفى عشان يصفي المية الزيادة بتاعته ويبرد كويس. المصفى هتدخله هوا تخليه يبرد بسرعة. هصفيه كده بالمقصوصة كده ولا بأي حاجة كده تصفي ميته، وحطه في المصفى وهسيبه يبرد خالص عقبال ما اعمل الخلطة بتاعتي. الخلطة بتاعتي هنا بقى ده السر كله. خليكي بقى معايا كده واحدة واحدة، وخليكي معايا لآخر الفيديو. اوعي تسيبي الفيديو في نصه عشان فيه أسرار كتيرة في الفيديو ده. أول حاجة هنحط 3 بيضات. طبعا انت عايزة تكتري البيض عن كده كتري براحتك، بس حجم القرنبيطة دي حلو عليها قوي 3 بيضات. شوية ملح، الملح طبعا حسب الرغبة. نص معلقة كمون، نص معلقة صغيرة، اوعي تقولي نص معلقة كبيرة، نص معلقة صغيرة كمون، نص معلقة صغيرة فلفل أسمر، ونص معلقة صغيرة كركم. الكركم بيدي لون حلو قوي قوي قوي، بيعزز اللون قوي. ونص معلقة صغيرة شطة، مش حابة شطة بس على فكرة هو مش هيبقى حراق، بس لو مش حابة شطة حطي بابريكا أو استغني عنها خالص مش مشكلة. هنا بقى معايا 3 فصوص توم، قرن فلفل حامي، عايزة بارد حطي، وعودين شبت بس، وهحطهم كده أدقهم كلهم مع بعض في الهون. أنا كده دقيتهم اهم ونعمتهم، هحطهم على الخليط بتاعي ده، على البيض والتوابل بتاعتي. خليكي معايا واحدة واحدة. اذكري الله كده وصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. ودي معلقة كبيرة مليانة قشطة. قشطة يا ماما نانا، قشطة يا قلب ماما نانا، قشطة وش اللبن أو قشطة علب براحتك، وكوباية لبن. شوفي بقى القيمة الغذائية هتبقى قد إيه في القرنبيطة بتاعتك دي. ومعلقتين كبار مليانين نشا بالظبط كده، ونص معلقة صغيرة كربوناتو أو بيكنج باودر. عندك بيكنج باودر حطي، ما عندكيش بيكنج باودر حطي كربوناتو، احنا ما بنقفش على حاجة.
واقلب بقى الخليط ده بتاعي حلو قوي، علشان عايزه القشطه بتاعتي تدوب في الخليط ده مع اللبن مع البيض مع التوابل بتاعتي الحلوه اللي انا حطاها دي. انسي بقى، انسي، انا لسه ما حطيتش دقيق، انا بس بدوب الخليط ده، انا لسه ما حطيتش دقيق. خليكي معايا واحده واحده، اوعي تسرحي مني. هنا بقى انا هبدا احط الدقيق حبه حبه، ما تحطيش الدقيق مره واحده عشان ما تحتاجيش تزودي ميه او لبن. هحط الدقيق شويه بشويه لما اوصل للقوام اللي انا عايزاه. هوريكي دلوقتي القوام بقى ازاي. فضلت احط في الدقيق شويه بشويه لما وصلت للقوام ده، قوام الكيكه، ويمكن اتقل سنه كمان من قوام الكيكه. خليكي معايا كده واحده واحده، ما تبعديش وتسيبي الفيديو، خليكي معايا لسه في اسرار كتير. هجيب بقى كيس وهحط فيه بقسماط. انا كنت الاول هحط شويه، وبعدين رجعت في كلامي قلت لا احط حبه كمان، وبعدين قلت احط كله مش هيخسر، كده كده انا بحب اسلق القرنبيط واعمل الخلطه بتاعته واجهز كل حاجه واقلي بالطلب. انا القرنبيط ما بحبش اقليه كله واكله بارد، لا القرنبيط انا بقلي بالطلب، اللي عايز بقلي له في ساعتها. وبحط بقى على البقسماط ده معلقتين كبار مليانين نشا، نفس اللي حطيته في الخلطه هحطه هنا، معلقتين كبار مليانين نشا ومعلقه دقيق وشويه ملح ونفس التوابل اللي حطيتها هناك، شويه فلفل اسمر، شويه كمون، حاجات بسيطه كده لتتبيل بس الخلطه، وشويه شطه وشويه كركم. بالظبط كده. هقلب بقى الخليط ده كده كله في بعضه كويس عشان كله يختلط ببعضه. عليك ألف صلاة والسلام يا حبيبي يا رسول الله. هاخد بقى كده قطع القرنبيط بتاعتي وانزلها في الخليط ده، عشان كده انا قلت لك انا عايزه الخليط اتقل شويه من خليط الكيكه، علشان بعد كده اما احطه في البقسماط يمسك فيه. تمام كده. طبعا في الوقت ده انا حاطه الزيت على النار، انا عايزه الزيت سخن جدا ويكون زيت غزير، عشان كده انا هحط في حله صغيره عشان يبقى الزيت غزير معايا. المعلقه هنا مش هتسعفني، انا هجيب شوكه. بالظبط كده. اطلع كده من الخليط واحط في البقسماط في الكيس، علشان انا عايزه كل جزء في القرنبيطه يخش له بقسماط. احنا عارفين القرنبيطه بتبقى فيها فتحات كتير، فانا عايزه كل حته فيها كده تتغلف بالبقسماط. واقلبها كويس كده في البقسماط، وهنروح مع بعض على الزيت. بص الزيت غزير اهو، وفي حله صغيره عشان يبقى الزيت كتير معايا. وهطلع كده من الكيس من البقسماط وهحط في الطاسه. طاسه ايه؟ في الحل. لو عندك طاسه غويطه تمام اعملي فيها، بس انا حبيت احط في حله عشان ايه؟ يبقى الزيت غزير معايا. احط كده وما تقلبيش اول ما تحطيها، سيبيها لما تحمر. لو قلبتيها وهي لسه ما احمرتش الخليط اللي حواليها الكفر بتاعها كله هيقع. بصي هي كده بقى احمرت ازاي اهي، بالطريقه دي كده، عايزاها تبقى باللون الذهبي ده كده. وكل ما تخلصي طاسه وتطلعيها تنضفي الزيت مكانها عشان يفضل معاكي باللون الذهبي ده كده، ما يغمقش معاكي. تنضفي الزيت بمصفى كده، بمصفى سلك صغيره كده اللي هي مصفى الشاي، تنضفي بيها الزيت بتاعك. ونصيحه، الحاجه اللي عايزاها مقرمشه تطلعيها على شبكه، ما تطلعهاش على مناديل مطبخ. ممكن شبكه الفرن تطلعيها تغسليها وتحطيها على طبق وتطلعي عليها، يعني مش مشكله الشبكه يعني. وهتطلعي بالطريقه دي كده اهي.
الشبكة هتصفي الزيت الزيادة، وفي نفس الوقت هتخليها تفضل مقرمشة ما تطراش. أنا هقلي الباقي وارجع لك تاني. شايفة الشكل؟ شايفة عامل ازاي؟ ما اقولكيش على قرمشته كمان. انا كده قليت اهو الباقي، انا كده ما قليتوش كله، انا قليت على قد الاكل، لان انا هاكل اليوم ده كنت انا وجوزي بس، فكنا هناكل يعني انا قاليه كده على قد الاكل بس. احطه كده في طبق التقديم، جنبي بقى شويه بطاطس محمره، شويه سلطه، براحتك بقى وعيشي حياتك. بس لو عجبك الفيديو اوعي تبخلي عليا، تنزلي بسرعة تعملي لي الاشتراك لو لسه ما اشتركتيش، وتفعلي زر الجرس، وتعملي لي اللايك وكومنت حلو، واعمليها وقولي لي في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.